ومن هنا قبالة جامع الجزائر الأعظم تلتقي معالم الحضارة العربية والإسلامية لتروي قصصا عن المجد والتضحية. بعين تتأمل وريشة ترسم بكل حب وامتنان مجسم المسجد الأقصى ثالث الحرمين الشريفين، مترجما بحروف الريشة حبا منقطع النظير ويستلهم نفس الإحساس، وبذات رشاقة اليد تنساب الخطوط لإظهار ملامح جامع الجزائر الأعظم، أحد أروع التحف المعمارية، مزج بين الأصالة والحداثة والإبداع، ورمز للفخر والهوية الجزائرية. فمنذ بدء الأشغال كانت الصورة تزداد جمالا ورونقا، معبرة عن الموروث الثقافي والديني. الجامع تحفة معمارية قلما عرف التاريخ بناء مسجد بمثله، به قاعة للصلاة تتربع على مساحة 22 ألف متر مربع، تغمرك بخشوع إيماني وتجعل قنوتك أكثر قربا من الله عز وجل. الجامع يضم مدرسة عليا لما بعد التدرج، دار القرآن، ومركزا ثقافيا بقاعة محاضرات تتسع ل1500 مشارك، ومكتبة المليون كتاب. منارة جامع الجزائر الأعظم هي تحفة معمارية فريدة ومعلم بارز في سماء الجزائر، تعد الأطول في العالم بارتفاعها الشاهق الذي يصل إلى 267 مترا، حيث تمثل رمزا للإبداع الهندسي والحضاري. وهو يضع رتوشاته في رسم الجامع الأعظم. يدرك الشاب الجزائري أن هذا الصرح لا يقف لوحده، بل هو ضمن رؤية أوسع، رؤية تترجم طموحات الجزائر الجديدة نحو مستقبل بني على أساس تخطيط شامل ومتكامل. فالجزائر التي تواصل التشييد تمضي قدما في بناء مدن جديدة وأقطاب حضارية تمتد عبر البلاد، تنبض بالحياة وتعكس رؤية عمرانية حديثة. من شمال البلاد إلى أقصى جنوبها طفرة عمرانية فريدة تحاكي تطلعات الشعب نحو حياة كريمة ومستقبل مشرق. بالنسبة للسكن في هذه العهدة هذه مع نهاية السنة نصل إلى إنجاز 1,700,000 سكن. 1.7 مليون وحدة سكنية وزعت في ظرف 5 سنوات بمختلف أنماطها، صيغ سكنية موجهة لتلبية احتياجات المواطنين، ممولة 100% من طرف الدولة، موجهة لذوي الدخل الضعيف والمتوسط، ومجهزة بكافة المرافق الضرورية. حيث شهدت السنوات الأخيرة 2020-2024 معدلات توزيع قياسية، سواء من حيث عدد السكنات أو من حيث التجهيزات العمومية، وقد بلغ حجم الاستثمارات 35 مليار دولار. كما أن هذه الإنجازات تمت بمواد بناء جزائرية 100%، وقد مكنت المختصين في الميدان من اكتساب خبرات شملت جميع المجالات لضمان الجودة والالتزام بالمواصفات العالمية،
وتطبيق التقنيات الحديثة لضمان السلامة والأمان. هذا التوجه ساهم بانخفاض جد ملحوظ في معدل شغل السكن من 4.48 نهاية سنة 2019 إلى 4.18 في نهاية البرنامج الخماسي سنة 2024. جل هذه الوحدات السكنية تم توطينها ضمن مدن جديدة وأقطاب حضرية حديثة، وذلك في إطار تجسيد الرؤية الوطنية للتنمية العمرانية المستدامة وفق ما ينص عليه المخطط الوطني لتهيئة الإقليم سنات، والذي يهدف إلى توزيع متوازن للساكنة على المستوى الوطني، ما يقلل الضغط على المدن الكبرى ويوفر فرص حياة كريمة ويعزز استدامة المشاريع، حيث تعتبر مدينة سيدي عبد الله المثال الأبرز للمدينة المتكاملة. فهي تجسد الرؤية المستقبلية. تتربع هذه المدينة على مساحة قدرها 7000 هكتار، 3000 منها موجهة للتعمير وبحظيرة سكنية ببرنامج لإنجاز ما يقارب 93,000 وحدة سكنية. وفي إطار تعزيز البنية التحتية العلمية والتكنولوجية للمدينة الجديدة سيدي عبد الله، فقد دشن رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون بتاريخ 19 ماي 2024 إحياء للذكرى 68 لليوم الوطني للطالب، دشن القطب العلمي والتكنولوجي عبد الحفيظ حداد على مستوى هذه المدينة. تتمثل مهمته في تكوين المهندسين المتخصصين في نظرية الأمن السيبراني وتطبيقات الذكاء الاصطناعي. حرص وعناية خاصة من طرف رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون لمدينة سيدي عبد الله تجسد من خلال تدشينه القطب الحضري الجديد بذات المدينة، والمتمثل في حي المجاهد الراحل عثمان بالوزداد، والذي يحوي على 13,300 وحدة سكنية مدعمة بمختلف المرافق والتجهيزات العمومية، وكذا فضاءات للترفيه ومساحات خضراء واسعة. ووضع حجر أساس لإنجاز قطب آخر ل10,000 وحدة سكنية بتاريخ 5 جويلية 2023. القطب يشارف على الانتهاء، ولم تتعد مدة إنجازه السنة والنصف. هذان القطبان يعكسان ليس فقط رؤية حديثة للتنمية العمرانية، بل وأيضا مسارا جديدا في الإنجاز بفضل الخبرة والتحكم في نوعية وسرعة الإنجاز من طرف الوكالة الوطنية لتحسين السكن وتطويره عدل. هذا المرقي العقاري العمومي الذي قام بإنجاز برنامج سكني متمثل في صيغة البيع بالإيجار عدل، نموذج سكني مثير اكتسب الثقة واعتبره العديد من الجزائريين الحل الأمثل للحصول على سكن لائق وبأسعار مناسبة وتسهيلات تمويلية. فكانت البداية ببرنامج عدل واحد بما يعادل 55,000 وحدة سكنية، وبرنامج ثان يتمثل في عدل 2 بما يعادل 560,000 وحدة سكنية، ليتم الشروع في إنجاز أزيد من 1.4 مليون وحدة سكنية الخاصة ببرنامج عدل 3، والذي تم إطلاقه بتاريخ 5 جويلية
2024، وهو ما يعكس التزام الدولة المستمر بإيجاد حلول إسكانية مستدامة. إنجاز هذا البرنامج الضخم ما هو إلا ترجمة لسياسة أولت المواطن كل الاهتمام، وسعت إلى تقسيم عادل للمكتسبات الاجتماعية عبر أنحاء الوطن، وذلك من خلال رؤية طموحة واستحداث لعديد المدن الجديدة والأقطاب الحضارية. فخلق فضاءات حضارية حديثة متطورة يهدف إلى تحقيق توازن جغرافي، وقد اختير لكل مدينة سياق معين. مدينة بوينان والتي تم تزويدها بأقطاب استثمارية كقطب التكنولوجيا وقطب الصحة. المدينة الجديدة بوغزول تجمع بين التطور العمراني والانسجام البيئي. ومن قلب صحراء أنشئت المدينتان الجديدتان حاسي مسعود والمنيعة، قطبان للسياحة والصناعات التقليدية والثقافة والترفيه. وفي ظل هذا الزخم التنموي يأتي التركيز على قطاعات حيوية أخرى لا تقل أهمية، في صورة قطاع الصحة الذي شهد إنجاز العديد من المستشفيات، أو قطاع الشباب والرياضة الذي كان شاهدا على إنجاز منشآت رياضية كبرى. فبالقرب من المدينة الجديدة سيدي عبد الله، وتحديدا ببلدية دويرة، يتواجد ملعب الشهيد علي عمار المدعو علي لابوينت، صرح رياضي يتميز بتصميمه الفريد من نوعه. ملعب نيلسون مونديلا يعد هو الآخر مكسبا حيويا تعززت به الجزائر العاصمة، وهو الذي كان مسرحا للطبعة السابعة لبطولة أفريقيا للاعبين المحليين شان 2022. ولاية وهران جوهرة الغرب الجزائري، مركب ميلود هدف الذي استضاف فعاليات الطبعة 19 لألعاب البحر الأبيض المتوسط. كما تدعمت ولاية تيزي وزو شرق الجزائر بمركب حسيني تحمد، تحفة معمارية آية في الجمال وأيقونة رياضية تبرز مدى تطور البنية التحتية في الجزائر. أنا وعدت الشباب نتاعنا باللي في إطار التوازن تكون فيه ملاعب في الجنوب، إذا يكون فيه ملعب نفس الشيء مثل الطراز اللي شفناه في بشار، يكون نفس الملعب في ورقلة إن شاء الله. ملعبا ورقلة وبشار اللذان يساهمان في تطوير البنية التحتية الرياضية ليصبحا رمزا للحيوية الرياضية في الجنوب الجزائري. مشاريع استراتيجية لا تقل أهمية تأتي لتكمل الرؤية والطموح المستقبلي، كمشروع المدينة الإعلامية دزاير ميديا سيتي، الصرح الحضاري المتكامل الذي يجمع بين الحداثة والإبداع والتطور العلمي والتكنولوجي، وقد أريد له أن يكون منبرا إعلاميا لمختلف القنوات التلفزيونية. ومن جانب آخر فقد سطر رئيس الجمهورية السيد عبد المجيد تبون برنامجا واعدا للساكنة في إطار تعزيز المكتسبات الاجتماعية، وهذا ضمن برنامجه الخماسي 2025-2029 التي تقضي بإنجاز 2,000,000 وحدة سكنية سيتم استباقها ضمن مدن وأقطاب حضرية جديدة موزعة عبر مختلف ولايات الوطن. ولمرافقة هذا البرنامج الضخم تدعم قطاع السكن بإنشاء بنك للسكن سيلعب دورا محوريا في تأمين التمويل اللازم للمشاريع السكنية بمختلف صيغها. كل ذلك وذاك سيتم التحكم فيه من مقر وزارة السكن الجديد، القلب النابض للتحول العمراني، مشتلة الفكر والتصميم.
يضم هذا المشروع برجين بارتفاع 122 مترا، وقد انطلقت أشغال إنجازه نهاية أكتوبر 2023 بهندسة عربية إسلامية وعصرية تتماشى وفق المعايير الحديثة، ستعكس مدى بلوغ أهداف التنمية ورفاهية المواطن بما يليق بتطلعات الأجيال الحالية والقادمة.